اهلا عاملين ايه؟ النهارده 3 ابريل 2023، تاني اسبوع رمضان. انا عارفه انه مش باين انه رمضان قوي، بس هو رمضان والله. كان عندي امتحان الجديد، يعني عموما الفتره اللي انا كنت جايباها كلها دي كان عشان في امتحانات الجديد. برضو الورك لايف بالانس ده بدعه يا جماعه، يعني دي بدعه اخترعتها الرأسماليه عشان توهمنا ان احنا المفروض نقضي 6-8 ساعات من يومنا وكل طاقتنا في حاجه معينه، وبعد كده نرجع البيت نبدا بقى نعمل الحاجات اللي احنا اصلا كنا عايزين نعملها من الاول. ودي حاجه احب اوجهها لكل الناس اللي كانت بتسالني انت ازاي بتنظمي ما بين المذاكرة والكلية والقراية والفيديوهات. انا مش بنظم اي حاجة ومش عاملة اي حاجة. انتوا اصلا الوقت اللي انتوا بتشوفوا فيه الفيديو ده ابقوا عارفين ان انا كان المفروض اكون بذاكر وانا قاعدة مش بذاكر دلوقتي. احنا اخر مرة قعدنا مع بعض كنا بنتكلم عن الماجيكال ريداثون اللي انا كنت مشتركة فيه. مش عايزة اطول عليكم، لو حد عايز يعرف اكتر عن الماجيكال ريداثون ممكن يشوف الفيديو بتاع جي، هحطه هنا. ممكن برضو يشوف الفيديو اللي انا عملته المرة اللي فاتت لما كنا بنقرا مع بعض. فحاسة ان حاجة ظريفة ان انا لما ارجع اكمل فيديوهات تاني هيكون بنفس الهدف اللي احنا كنا موقفين عنده فيديوهات. سريعا كده، الماجيكال ريداثون ده هو ريدنج ماراثون، بس ليه ثيم معين شويه، ان هو احنا بنكون زي اكاديميه وبنختار الشغلانه احنا عايزين نشتغلها، وبعد ما نختار الشغلانه دي بنختار بقى مواد جوه الشغلانه دي احنا المفروض نحقق تارجت معين بان احنا نخلص المواد دي عشان نعرف نترقى للليفل اللي بعده ونكمل لحد ما نخلص خالص ونشتغل بقى الشغلانه اللي احنا كنا مختارينها دي. فانا كنت مختاره ستوري ويفر. الستوري ويفر هو المفروض ان هو يعني بيخلق قصص من اللامكان، ممكن في دماغ البني ادم يغير معلومات هي كانت عنده ويحط قصص جديده من دماغه. ودي انا كنت حاسه ان هي اقرب حاجه ليا لان انا بكتب، فحاسه ان الستوري ويفر هتبقى الشغلانه المناسبه ليا. هو طبعا الريداثون بيبدا من يوم 1 ابريل ل 31 ابريل، مفيش 31، هما 30 يوم بس. الترم التاني منه او السمستر التاني المفروض بيبدا برضو من 1/8 ل 31/8. فاحنا دلوقتي في السمستر الاولاني في السنه. اول ماده، ودي كانت التركايه بالنسبه لي، اللي هي الانسكريبشنز. دي كانت المفروض نختار لها كتاب من اعلى رف في المكتبه عندي. وهنا واجهتني مشكلتين. اول مشكله ان انا كنت قريت كل الكتب اللي عندي في اعلى رف. تاني مشكله هي ان انا اصلا بقالي سنه ونص تقريبا ما اضفتش اي كتب جديده للمكتبه بتاعتي لان مبقاش في مكان. فكل الكتب اللي كنت بجيبها كنت برصها عندي في اي حته. فحسيت ان انا ممكن اغير دي شويه. هي جي طبعا قالت ان لو البرومبت مش مناسبه ليكم ممكن تغيروا فيها حاجه، فانا قلت اغير ان انا هشوف اخر بوك هول انا جبته. ده كان في معرض الكتاب، كنت جايبه كذا كتاب مع بعض، هوريكم صورتهم هنا عشان بصراحه مش هقدر اشيلهم كلهم دلوقتي واحنا صايمين. كانت اغلب الكتب اللي انا اشتريتها انا قريتها قبل كده، لان انا بقى عندي تراست ايشوز تجاه الكتب، بخاف اشتري كتب جديده ما قريتهاش قبل كده، ما اعرفش عنها حاجه وفي الاخر تطلع مش حلوه واتضايق. فبقيت بجيب الكتب اللي انا قريتها قبل كده وعجبتني ومتاكده ان انا عايزه اخليها على المكتبه بتاعتي. الكتاب اللي حسيته مناسب للثيم بتاعنا هنا دلوقتي واللي انا هعرف اخلصه بسرعه Start Terms and Conditions للورين اشر. التاني برومبت كانت الارت اوف illusion، ودي كانت البرومبت بتاعتها ان هم عايزيننا نقرا كتاب ممكن نطقم الكتاب ده مع اوتفيت احنا لابسينه. اخترت ميثوس لستيفن فراي. انا بفكر ان انا اشوف الاوديو بوك بتاعه برضو عشان اسمعه وانا بعمل اي حاجه. ثالث ماده اللي هي السايونكس اند ديفينيشن، دي كان البرومبت بتاعتها ان يبقى فيه الكتاب فيه على الغلاف سحاب. فده اخترت له مايل هاي، انا ما عنديش الكتاب فهقرا الايبوب لليز تامفورد. رابع برومبت، ودي اسهل برومبت ويمكن البرومبت اللي سبحان الله كل ما بشارك في ريداثون في اي حاجه لازم تطلع لي، معرفش ليه، وان هو انا اقرا كتاب فيه عليه خريطه، او يعني جوه الكتاب فيه خريطه. فاخترت برضو كتاب The Serpent and the Wings of Night. سمعت عنه كلام كتير قوي حلو، الناس كتير بتشكر فيه. هو يعني مش هاي فانتسي قوي، هو اقرب لرومانس فانتسي، فهيكون اخف عليا في القرايه. دلوقتي انا اكتشفت ان انا خدت قرار سيء شويه. في 3 كتب من ال4 كتب اللي انا اخترتهم اكتر من 500 صفحه، وده بيخليني اشكك في قدرتي على اتخاذ القرارات. فعشان ما اطولش عليكم غالبا هيبقى كتاب كل فلوج، وهي الفلوج مش هتكون مقتصره على القرايه بس، يعني هاخدكم معايا لو نزلت او بعمل حاجه، وانا اغلب الوقت بقضي امتحانات. يعني لو نزلت حته هوديكوا الكليه، يعني هتيجوا معايا الكليه او المستشفى. عشان تصدقوني ان هو رمضان فعلا، انا هوريكم حاجه صغيره ممكن تثبت ان هو رمضان. بصوا، دي اقصى حاجه عرفت اوصلها في ديكورات رمضان. هبدا الكتاب الاولاني ولما اعمل فيه بروجرس شويه هجيلكم.
في حاجة مهمة محتاجين نتكلم فيها كده مع بعض يعني. terms and conditions، زي ما أنا لسه ما قلتلكوش terms and conditions ده الجزء التاني من سلسلة المفروض ان هي سلسلة رومانسية. السلسلة دي بتتكلم عن 3 اخوات، والثلاث اخوات دول جدهم اتوفى وسايب لهم وصية، بس الفلوس بتاعتهم مش هيعرفوا ياخدوها غير لما كل واحد من الثلاثة المفروض يحقق شروط الوصية عشان يعرف يستلم النصيب بتاعه من الميراث. فهو انا مش عارفة جدهم كان مصطبح ولا ايه يعني، بس هو زي ما يكون بيخليهم يقعوا في الحب او ايا كان يعني. فدلوقتي احنا في terms and conditions بنقابل الأخ الكبير ديكلان. لما الواحد بيكتب سلسلة كتب وبيحاول يتكلم عن كذا شخص في السلسلة، فالمفروض ان كل واحد ليه كتابه، فكل واحد يبقى ليه شخصيته ويبقى متميز عن التاني. الكتاب الأولاني كان عن روان الأخ الصغير تقريبا، وأنا دلوقتي في كتاب ديكلان ومش حاسة ان في فرق في الشخصية، يعني حاسة ان هما الاتنين نفس البني آدم. طبعا أكبر مشكلة بتواجهني في أي كتاب هي ان الولد بيعمل بنت وحش، ومعرفش ليه في مجتمعنا هنا الناس اللي بتحب تقرا رومانس بلاقي ناس كتير قوي بتحب فكرة ان البنت يكون الولد بيعملها وحش. يعني ليه؟ الاول كده عشان نبقى واضحين، هو الكتاب بيتكلم عن ايه؟ المفروض ان ديكلان ده عشان يعرف يحقق الميراث بتاعه ان هو يتجوز ويخلف، فهو والاسيستنت بتاعته حاولوا يدوروا على حد يرضى يتجوزه، بس هو بسم الله ما شاء الله سمعته مسمعه، فما فيش حد رضي يتجوزه، فاضطر ان هو يتنازل ويضحي عشان يقبل يتجوز الاسيستنت بتاعته عشان يحقق شروط الوصية عشان ياخد ميراثه. اعتقد مسار القصة باين من دلوقتي. يمكن في تاني او تالت صفحة حرفيا هي عندها ازمة، فجالها اتاك ومعاها الانهيلر بتاعها في الشنطة، فراح مطلع لها الانهيلر من الشنطة ورميه في وشها وقال لها خلاصي بقى من القرف ده. في جملة كده عدت في النص محدش يتكلم عنها، راح قايل لها انت تخليتي عن حريتك في اتخاذ اي قرار اول ما اتخطبتي ليا. حاجه كمان كانت يعني بره اطار الشخصيه بتاعته قوي، انه يمكن في ايه صفحه 25 او حاجه ضحك، والمفروض بقى اللي هو يعني احنا عايشين بقى في جو الشخصيه الغامضه الغضبانه المتضايقه التروماتايزد دي، وفجاه ضحك كده عادي. الموضوع بقى سهل. بالعكس انا بحس ان الكتب اللي بيبقى فيها الشخص كئيب دي بنقعد نستنى مثلا ل 200 صفحه ولا حاجه لحد ما كتر الف خير ويضحك لنا يعني. من الحاجات الظريفه في الرومانس ان احنا نقعد نستنى لما الشخصيات تبدا تستخدم الضماير بدل ما تستخدم انا، مثلا تقول احنا، او مثلا مش شقتي شقتنا. هنا في الكتاب هو بدا يستخدم المصطلحات دي بدري قوي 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 قوي. هدي الكريدت وقت ما يستاهل، بس هو فعلا طريقه الكتابه لو حد منكم قرا الكتاب الاولاني فهو فعلا احسن بكتير. يعني الكتاب ده احسن بكتير من الكتاب الاولاني. الكتاب الاولاني فعلا طريقه كتابته كانت طفوليه ومزعجه جدا. الكتاب ده حاسه ان يا دوبك بقى فيه يعني تطور شويه، بس انا حاسه ان الاحداث بتحصل بسرعه قوي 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 قوي، وانا مش لاحقه اخد نفس. يعني انا لحد دلوقتي اصلا ما اعرفش ايه الانتنت او النيه بتاعه الشخصيه الرئيسيه، كان اسمها ايه؟ انا نسيت اسمها. ايريس. احنا مش عارفين ايريس اصلا هتكسب ايه من الموضوع ده كله. جت في النص كده اتكلمت عن ان هي بتضحي بكل حياتها وبكل املها وكل اللي نفسها تعمله عشان تفضل الشغل بتاعه بما ان هي الاسيستنت بتاعته، بس برضه وافقت تضحي بحياتها عشان تتجوز وتخلف منه. يوم فرحهم بقى مش فرحها، سابها ديكلان وراح البار عشان يسكر طبعا، يعني عشان دي حاجة طبعا طبيعية بتحصل في كل الأفراح، وده ستاندرد البنات في الرومانس دلوقتي. لا وبعدها يقول لها هي فكرة وحشة قوي، فكرة ان انتي ترضي تقبلي على نفسك وتبقي مراتي. اعزي ليهم ان برغم كل ده وبرغم كل الكليشيهات اللي موجودة في الكتاب لحد دلوقتي، فهو مفيش اللاين المزعج اللي بيبقى موجود في اغلب الرومانس دلوقتي اللي هو like what you see. ويعني اتمنى ان التروب ده والترند ده يعني يتمحي تماما من الوجود، لان هو عفى عليه الزمن ومش حلو. وما اظنش ان في بني ادم في الدنيا بيقرا الجمله دي وبيحس اي حاجه، لان في ريفرنس في النص وده شيء يحترم، ان هي المؤلفه قررت تعمل ريبريزنتيشن للديسلكسيا. اللي ما يعرفش ديسلكسيا هو learning disorder. الناس بيبقى عندها مشكله في ان هي تعرف تقرا الكلام المكتوب، فبياخدوا وقت اكتر في القرايه، فده بيأثر وبينعكس عليهم بعد كده في التعلم وفي الكتابه وفي كل المهارات التانية. فهي يعني عابرا كده بتتكلم ايريس عن ان هي عندها ديسلكسيا، فبتقول يعني ان هي
تريبل تشيك او بتشيك على الورق اللي كاتباه 3 مرات. ده كلام يحترم وكل حاجه، وانا عارفه ان انت عايزه تعملي ريبريزنتيشن، بس انتوا ما عندكوش اوتو كوريكت، ما عندكوش جرامر تشيك. طبعا برضو مش هنتكلم عن ان هو جه تاني مره قال لها هو انت كل ما المشاعر ما بيننا تبقى حقيقيه بتحاولي تعملي حيطه ما بيننا وتهربي واللي تاخد الكيكه بقى. طبعا قال لها لو حاولتي تسيبيني تاني انا هخليكي تندمي. وجي بعد الحته دي قال لها انا اسف، وهي مصدومه. يعني انتوا متخيلين الستاندرد في الارض لدرجه ان هي حتى ما كانتش متوقعه يعتذر. الحمد لله الحمد لله اول جرين فلاج نقابله في نص الكتاب ان هو يعني قرر بقى ان هو يبقى ثيرابيست بتاعها، عشان هو بسم الله ما شاء الله عنده خبره جامده قوي. فقال لها انت مش المفروض تقللي من تجاربك او من التروما بتاعتك لمجرد ان انت شايفه ان في ناس تانية مرت بأسوأ من اللي انت مريتي بيه. وده كلام جميل ويحترم جدا، لان ناس كتير مننا بتواجه المشكله دي لمجرد ان هم حاسين ان هم ما تعبوش كفايه، فهم كده ما يستحقوش ان هم يشتكوا. هنا نكون وصلنا نص الكتاب بالظبط. زي ما انتم شايفين انا بعمل سيت اب عشان اصور. مفيش حاجه بكرهها اكتر من ان الكتاب يكون مش ماشي مع الثيم بتاع البلوج بتاعتي. على العموم انا هقوم دلوقتي اصور السيت اب ده، وبعد كده اكمل الكتاب ونرجع نكمل كلام مع بعض تاني. الحمد لله خلصنا على خير اخيرا. الكتاب ده كان 494 صفحه، يعني تقريبا 500 صفحه. مش هقول ان هم كانوا اطول 500 صفحه في حياتي، عشان لا انا قريت كتب اسوأ من كده، بس انا برضو قريت كتب احسن من كده. يعني مجملا كده حاجه تانية محتاجين نتناقش فيها في الثيرابي سيشن الاسبوعي بتاعنا، استخدام كلمه مايند في الكتب. لما واحد يقول لواحدة يور ماين، المفروض ان ده اتراكتيف. احساس التملك وحب الذات لدرجة ان هو شايف ان هي المفروض تبقى اكسسوري ليه، هل ده شيء اتراكتيف؟ ربما يكون شيء اتراكتيف وانا مش قادرة افهم الموضوع. بس طريقة الكتابة كانت كويسة شوية في اول نص من الكتاب، يمكن عشان انا الستاندرد بتاعي كان في الارض قوي، لدرجة ان انا بعد ما قريت اول كتاب ما كانش عندي امل في اي حاجة. بس هو اتحسن شوية، لكن في النص التاني ما حسيتش ان هو كان برضو كويس. كان في حاجات كتير كان حد يقولها وتيجي بعد كده لما يكونوا بيفكروا في دماغهم نسمع الحاجة دي تاني او نشوفها مكتوبة تاني او بيفكروا فيها تاني. في جملة في الاخر قالها ديكلان رايس، المفروض ان هي برضو طبعا كانت تبقى رومانسية جدا. راح قال لها انا شغلتي طول عمري كانت ان هي بقيم العناصر اللي قدامي، واكتشفت مؤخرا ان انتي اغلى عنصر فيها. دي جملة الناس بتكووت دايركتلي من الكتاب وتحطها على الانستجرام. في ريفرنس عدى في النص كده برضو ان هو ديكلان بيفكر في ان هو يزرع GPS تشيب تتعقب ايريس وولادهم بعد كده اللي هيخلفوه، ودي عدت عادي وهزروا فيها ومحدش خاف ولا قلق ولا اي حاجه. خبر سيء جدا طلع فيه لايك وات يو سي مرتين. كان لازم اتوقعها بصراحه بالستاندرد اللي احنا فيه ده والعيشه اللي احنا عايشينها، كان لازم اتوقعها في كتاب زي ده. يعني هو الكتاب اصلا كله كليشيهات ما جاتش على ده. وكان في جمله في المونولوج الشخصي بتاع ديكلان وهو بيقول ان هو بيكره ان هي اكتر حاجه هو مش عارف يتحكم فيها. اوقات كنت بتساءل هل ممكن كتاب يكون فيه بانتر زياده عن اللزوم؟ البانتر اللي هو الهزار الخفيف احنا بنسميه استظراف غالبا. فانا كنت دايما لما بقرا كتب بيقولوا ان فيها بانتر واجي اقراها ليه مش حاسه ان فيها بانتر كفايه، وانا ما كنتش ساتيسفايد كده من جوايا. اكتشفت في الكتاب ده ان ممكن يكون في بانتر زياده عن اللزوم. هو كان كويس في الاول، بس خلاص انا كنت ساتيوريتد. يعني انا على اخر ال 400 صفحه 500 صفحه انا كنتش قادره استحمل كلام ما بينهم اكتر من كده. الكونفيشن اللي كان في الاخر، وده طبعا مش حرق، يعني كتاب رومانسي اكيد هتبقى نهايته ان هما الاثنين هيحبوا بعض. الكونفيشن اللي كان في الاخر كان شيف's كيس بصراحة، بس ده لا يغني عن العك اللي حصل في ال 500 صفحة اللي قبله. يعني هو ككتاب في كل الكليشيهات اللي الناس عايزاها، كونه بيتحرك بسرعة والأحداث بتحصل ورا بعض، مفيش ملل مفيش فتور مفيش حاجة بتتكرر كذا مرة، كل الأحداث اللي بتحصل جديدة. دي حاجة كويسة جدا، ولكن ده مش كفيل ان هو يعادل المشاكل اللي موجودة في الكتاب، من كون ان ديكلان اصلا شخص مش كويس، وانا مش شايفة ليه المفروض حد يكون اتراكتد ليه. يعني ده لو في مصطلح بنسميه البوك بوي فريند، اللي هو نقرا كتاب ونحس ان الولد اللي في الكتاب ده مثالي كفايه ان هو يكون بوي فريند في المستقبل، فبنسميه البوك بوي فريند. بس طبعا احنا في النسخه الحلال بنسميه البوك هازبند. ديكلان
مش بوك بوي فريند ماتيريال. هو شخص سيء واستغلالي واناني، ووصلها لمرحله ان هي يا دوبك لما بيحاول يعمل حاجه كويسه مره كل سنه بتبقى في غايه السعاده. لازم يا جماعه عشان نتكلم بجد مع بعض نتقبل فكره ان احنا نستاهل اكتر من كده. احنا مش لازم نستل حاجه قليله لمجرد ان احنا شايفين ان دي اقصى حاجه احنا ممكن نوصل لها. يمكن ايريس ما كانتش بتفكر كده وقتها، بس اعتقد ان هي لو قعدت مع نفسها تاني وفكرت هتحس ان هي لا، هي تستاهل احسن من كده، حتى لو هي شايفه نفسها ما تستاهلش اكتر من كده. وده كان terms and conditions لوين اشر. كنت اتمنى اقول لكم ان انا مش هشوف الكتاب الثالث، بس انا طبعا هشوف الكتاب الثالث. اصلا في حاجه قالوا ان الكتاب الثالث المفروض ان الاخ الثالث شخصيه مختلفه تماما، وشخص فرفوش وبيهزر وبيضحك، بس بيقولوا ان في تروما حصلت في اول الكتاب خلته بقى نفس البروتوتايب، نفس البني ادم بتاع كل الكتب اللي قبله. على كل حال ممكن اكون حاسه ان انا محتاجه بريك من الرومانس شويه، لان انا مختاره كتابين رومانس وكتابين فانتسي، فممكن ابدلهم بقى، يعني خلي واحد رومانس واحد فانتسي، واحد رومانس واحد فانتسي. تنسوش تعملوا سبسكرايب، تعملوا فولو على انستجرام، تقولوا لي لو قريتوا الكتاب ده رايكم فيه ايه، واشوفكم الفيديو الجاي.